هذه الأمسية الجميلة لاستذكار المرحوم حيدر أبو سعود. وصلنا الآن إلى مسك ختام هذه الأمسية مع الشاعر المبدع علي آل جعفر. أخوك الله. كون حسيت بعذابك والأمل بي انفقد، الله يرحمني بغيابك ما أقول أكثر بعد. قرينا الفاتحة وبين علينا، قرينا الفاتحة وبين علينا الشوق من شفنا المحن، قرينا الفاتحة وبين علينا الشوق واثار المحن على القبر بانت. نجيب لياك ما ظنينا هيك تصير، طلعات وبدونك والله ما كانت. نجيب لياك ما ظنينا هيك تصير، طلعات وبدونك والله ما كانت. بعد ما ننجمع حتى علينا الموت، بعد ما ننجمع حتى علينا الموت، يا لحظات الموادع من صدق حانت، شجاها ومن وراك وبقت بي الروح، وانا بنبرة ضحكتك ينفتح يومي، مو نفسي ودخيلك حيل ما بي حيل، تبدل وي رحيلك لون ورسومي، ينشق القلب كون من انوح عليك، شنو حزني من اطيح مشقق هدومي، استعجلت ترثي لحالك. يعرف عن علاقتي بحيدر كان متاكد ان انا قبل ابوك، متاكد هاي السالفه، الكل يعرفون هاي السالفه يعني، ويمكن امر الله بعد ما نقدر. عينك الله حبيبي، عينك الله. استعجلت ترثي لحالك، كنت منعك بس مر لسان السكوت، لكن اعلم ما طبت لحظه برحيلك، وانت تعرف المرض مشروع موت، ايش قد تغيب لا تعد الايام عذرا، كم عباره وكم سطر، حيلهم راح انتظر، ولان ابيض حيدر ابيض مات بغياب الفجر، وبعد ان رحل دق ناقوس الجروح، احنا قلنا لك رحيل الخط الاحمر، من عبر تتحمل الصار ويصير، الزغار توحشن جروح صلفه، شلون بالجرح الكبير، شلون شو تقولون اقنع بهذا المصير، لو اسير بدرب كل خطواته ذكرى، رغم ذكرى لكن بجرح جديد، شقنع بيا فكرة بعدك وانا غير اعرف شريد، شلون شو تقولون اقنع بهذا المصير، لو اسير بدرب كل خطواته ذكرى، رغم ذكرى لكن بجرح جديد، شقنع بيا فكرة بعدك وانا غير اعرف شريد، يا بقايا سنين خلصن لمن تريد ان ابقى، كنت موجود بوجوده يعني كل سنين حقه، السلب شوه افكاري، الخيانة توسطت رسم الوجود، الامن والامل ينزل بنيه الصعود، الساعة تمشي تركض بهيئة جمود، اللغت الالوان بعدك والله كل هدوم سود، اللغت الالوان بعدك والله كل هدوم سود، منذ ان ايقنت انك لن تعود. شكرا لوفائك، شكرا لدموعك علي آل جعفر، شكرا للبصرة قيس المالكي، شكرا الى السيد يحيى العلاق، شكرا الى الشاعر الكبير جبار المياحي، حسن البكري، اسعد المياحي، حامد الشمري، علاء العويدي، يوسف الساعدي، علي الهديري، سلوان المحمداوي، شكرا. للمنشد مروان الموسوي، شكرا إلى جميع الحضور الذي ساهموا معنا في إنجاح هذه الأمسية، شكرا إلى الحزب الشيوعي والمقر، شكرا إلى عائلة المرحوم حيدر أبو سعود، علي أبو سجاد ولأخوته، شكرا إلى حسين، شكرا إلى كل من ساهم في إنجاح هذه الأمسية، ومتأكد أنا بداخلكم أنه كلكم وفاء الحيدر. شكرا لكم، وإن شاء الله إلى أمسية قادمة ولكن بالأفراح.